Voilà، دائما في بحري مع قائد عثمان ورفيق راهم. هذا هو مول البحر، هذا هو مول البحر، راهم يجبدوا في ما قالش الاخر في القلل. Avance بصح حبس، راك مكروشي هنا، واش راك دير؟ C'est bon. احبس، voilà. C'est bon. C'est bon، arrête. دروك كاش كلها غير ما تكسرنيش راسك كاع. راهم يجبدوا في القلل. القلل هادو زعما يتخبى فيهم القرنيط لداخل، كرنيط، le كرنيط. Piège de كارنيت. Voilà، القلل هادو يلوحوهم في الماء ويخلوهم نهار، فهمت، كاش شحال، يومين. Voilà، الا كش ما نلقاو قرنيط لداخل القل. القلل هذا باش مخدومين؟ بالحجر ولا بلاستيك؟ كاش ما نجبدو كاش قرنيط. نجبدو كاش كارنيت. قرنيط لا قرنيط، المهم كش عفسه، ما نروحوش بيدينا فارغين وخلاص. صياد الماهر ما كاش والو، غير الرمل. ناس تصيد القراط ولا يصيد لي في الرمل، والله العظيم بهدلتنا في فيديو. هاي واحدة أخرى لربما فيها أخطبوط. والو. Voilà les petits. Les petits بيض تاع ال sépia هذا لوح، بصح واش دير به؟ ما كان والو. والله تقول اليوم Pas normal. C'est pas normal هذه خويا، ما كاش. هنا المشكل. ويا كدير يا العياش الراب تاع الدوار. Voilà. Voilà. Voilà ميني ولا اسمها. واسمع ايه خويا، جيبو جيبو. Le grand. Voilà le قرنيط، il est trop petit mais bon. عملية اصطياد الاخطبوط. اي يا حبيبي وين راك جاي لعندي؟ انا ما عندي ما ندير لك، خلاص المقلة بصح هذا صغير معليش. ايه رجعوه، بصح صغير هذا، صغير ما ينتكش، دوك واحد يعرف الطريق، façon وحده يعرف الطريق خو. هكذا بالك نطيحو في كاش واحد تاع 5 كيلو والو. 5 كيلو 500. طيشوه طيشوه، ها على المباشر عاد تقولوا احنا مفسدين ولا ها احنا الصغار هذو. هاولك لاح وراه احنا ماشي مفسدين، احنا قرنيط صغير رجعوه للماء ما ينتكلش، خليوه يكبر حتى يولي فيه 10 كيلو ناكلوه. ما خسروش، ماشي كيما هذوك مفسدين، même صغير يديه. على القلل تاعك هذو نعم العظيم تقول بوزجار. الله اكبر. والو والو خويا. Voilà danger هذا محينك méduse، هذا danger هذا. لا قرصك هذا، شوف يقرصوك 5 كيما هادو في وقت واحد. لا تبات يا ميميني ولا اسمك لا تبات في السبيطار. للاسف ما لقيناش القرانط، لقينا واحد صغير. للاسف البحر نشف اليوم، وكاين هاد الحرام يجي يقلبوا في الليل القلل هادو، ما لقينا والو. معليش فيها خير، بالك المرة الجاية ان شاء الله. بالك العشية كيما قلت انت، خرجوا ال matériel الخشين ونقلعوه لل thon، سمكة ال thon. هو راح يقلع عنا ال commandant de bord عثمان، ضربه ما يزيدلوش، لازم عثمان ياك يا حبابك، ضربه ما تزيدش. اطلق. اسمع سرح كاع واش كاين، اربط ال ceinture. يقدر لا ما يقدرش، يخاف. روح سوق رفيق، روح يرحم بابك. هي من هي سرح كاع واش كاين. عاودي روح. اقلب. بالك سيد بالك بالك دير هارب اطلق. فاكاسي هذا مريض مريض. فوالا جولة خفيفة بالقارب مع 11:10. عثمان صحيت خويا شنوي؟ Merci beaucoup. ما قالش الاخر قول لها de rien beaucoup. C'est pas mon problème. ما حكمنا والو بصح كانت جولة مليحة. Plaisir كاع ينسى كي خوك في الفلوكه وسيركيلي ما تصيدش معليش. هيا السلام عليكم وان قريب ان شاء الله.